اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي.
اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني
ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي.
اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.
رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي اللهم صل على محمد لا إله إلا الله محمد رسول الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي اللهم صل على محمد لا إله إلا الله محمد رسول الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي اللهم صل على محمد لا إله إلا الله محمد رسول الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي اللهم صل على محمد لا إله إلا الله محمد رسول الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي اللهم صل على محمد لا إله إلا الله محمد رسول الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي اللهم صل على محمد لا إله إلا الله محمد رسول الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي اللهم صل على محمد لا إله إلا الله محمد رسول الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي اللهم صل على محمد لا إله إلا الله محمد رسول الله
أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي.
اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني
ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي.
اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت
ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي.
اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي.